السلام عليكم. هذا كوريكسيون ديال ليكزامان د الفيزيولوجي فيجيتال بارتي دو مسيو رشدي équilibre hydrique. Une plante pousse au bord de la mer sur un terrain qui est atteint par les vagues uniquement lors de très fortes marées. La plupart du temps, la plante se trouve dans des conditions favorables sur un sol dont le potentiel hydrique vaut moins 0,3 mégapascal. Les racines de la plante possèdent un potentiel osmotique de moins 0,9 mégapascal et un potentiel de pression 0,3 mégapascal. La question numéro 1 est divisée en deux parties. Question A, question B. Question A. Calculer le potentiel hydrique racinaire. إذا هنا سهلة. نحط لي دوني بالنسبة لي راسين بالنسبة للسول. هادوما بطبيعة الحال المعطيات اللي كاينين في لي زينونسي ديال ليكزيرسيس. غنحسب البوتونسيال هيدريك راسينير. كنطبق العلاقة الاعتيادية. البوتونسيال هيدريك كيساوي البوتونسيال دو سوليتي زائد البوتونسيال دو بريسيون. عندي البوتونسيال دو سوليتي هو ناقص 0.9 والبوتونسيال دو بريسيون هو زائد 0.3. إذا المجموع ديالهم هو ناقص 0.6 ميجا باسكال. بالنسبة للسؤال بي، expliquer la signification de chacune des composantes utilisées. بمعنى هي البوتونسيال هيدريك البوتونسيال دو سوليتي والبوتونسيال دو بريسيون. المهم هادوما كاينين في الكور، رجعوا لي ديفينيسيون. بالنسبة للسي، quel est le sens des échanges d'eau entre le sol et la racine. إذا باش نعرفوا حنا هاد لو سونس دي زيشونج دو اونتر لو سول اي لا راسين، خصنا نحسبوا لو بوتونسيال هيدريك في او نيفو ديال لا راسين او نيفو دو سول. هنا كيكمل هو لا كيسيون ديالو. جوستيفي فوتر ريبونس en utilisant les valeurs de potentiel calculées précédemment. اذا غنحسب البوتونسيال هيدريك دو سول. عندنا البوتونسيال هيدريك كيساوي دائما البوتونسيال سوليتي زائد البوتونسيال دو بريسيون. البوتونسيال سوليتي هو ناقص 0.3 ميجا باسكال. هذا البوتونسيال دو بريسيون كيساوي صفر لانه سيستيم اوفير اللي دائما البوتونسيال دو بريسيون كيساوي صفر. اذا في نهايه المطاف غنلقى البوتونسيال هيدريك كيساوي ناقص 0.3 ميجا باسكال. اذا غادي نقارن البوتونسيال هيدريك دو سول مع البوتونسيال هيدريك راسينير، وغادي نشوف وكنعرف بان l'eau se déplace toujours du potentiel hydrique le plus élevé vers le moins vers le plus petit. إذا عندي أنا البوتنسيال راسينير هو ناقص 0.6 ميجا باسكال والبوتنسيال هيدريك دو سول هو ناقص 0.3 ميجا باسكال. بطبيعة الحال ناقص 0.3 راه كبار من ناقص 0.6، وبالتالي l'eau se déplace du sol vers les racines par osmose, c'est-à-dire transport passif. بالنسبة لابارتي بي، lors de très fortes marées, les racines de la plante se trouvent pendant plusieurs heures dans un sol recouvert par l'eau de mer. Des analyses chimiques indiquent que la concentration de substances dissoutes dans l'eau de mer est de 0,72 mol litre moins 1. Donc la question A indique le potentiel osmotique de la solution de sol. وعطيني لا تمبيراتور 20 ديغري سيلسيوس. خصني نتابع هنا عندي سيلسيوس خصني نحولها لكلفن. عندي لا كونستانت ار هي 8.314 جول مول موان كلفن موان. اذا غنجي غنطبق القاعده هي هذه. عندنا الكونسونطراسيون دو سبستانس ديسو هي 0.72 مول لتر موان. كنعرف بان البوتنسيال سوليتي كيساوي موان بي هي موان ار تي سي. عندي ار هي 8.314 جول مول موان كلفن موان مضروبه في لا تمبيراتور اللي عندي 20 ديغري سيلسيوس خصني نحولها لكلفن. اذا كنزيد 273. اذا 273 زائد 20 غتعطيني 293 كلفن مضروبه ب 0.72 مول لتر موان. غادي نختزل غادي هاد مول موان مع المول غتمشي، والكلفن موان مع الكلفن غتمشي، لان عندنا دائما كتعرفوا بان عندنا الكلفن موان مثلا هذه بلس واحد هي الكلفن ديال ناقص واحد زائد واحد هي الكلفن ديال زيرو. حنا كنعرفوا اي كلك سوا هاد كلك سوا الفا باتينا ار عندنا هذه الفا او زيرو هو واحد. اذا في نفس القضيه مول موان مضروبه في المول بلس 1 غتعطيك المول ناقص واحد زائد واحد هي المول، والصفر الصفر هو واحد. اذا من حسبت لقيت بان البوتنسيال بريسيون اوسموتيك يساوي ناقص 1753.92 جول لتر موان. اذا انا خصني نحول هاد جول موان لباسكال، لان البوتنسيال
كيعطيه هو بالباسكال بالميجا باسكال، يعني نحول بدل الباسكال وعاد نحول الميجا باسكال. كنطبق واحد العلاقات الاعتياديه، واحد باسكال كيساوي واحد جول متر موان 3. عندي انا الليد كيساوي 1 ديسيمتر مكعب اللي هو 10 اس ناقص 3 متر اس 3 مكعب، بمعنى ان البوتنسيال سوليدي كيساوي ناقص 1753.92 جول. غنفتح القوس، غنعوض انا الليتر ب 10 اس ناقص 3 مول اس 3 وناقص 1، لان كانت عندي الليتر موازنه هي هاد ناقص 1 هي هادي. اذا 10 اس ناقص 3 عندي ناقص 10 اس ناقص 3 اس ناقص 1 هي 10 اس 3. كنعرف بان عندي 10 اس ا اس ب هي 10 هي هادي، غنطبقها. عندي مربع المتر أس 3 غتولي متر ناقص 3. بطبيعة الحال هاد 10 أس 3 غنجيبها لهنا لأن الضرب تبادلي معروف هاد القواعد. إذا ها هي لقيت بأن البوتنسيال سوليدي كيساوي ناقص 1753.92 10 أس 3 جول متر موان 3، وهذه هي باسكال. إذا غنحولها انا لميجا باسكال لانه هو عاطيني في المعطيات ميجا باسكال، فغادي نحول من الباسكال ميجا باسكال. هذه هي ملي كنتقل من هذه المرحله للمرحله الا ضربت هذا العدد في 10 اس 3 غتعطيني هذا، او يمكنني نعمل هذا باش نلقى هذه. غنقسم على 1000 ونضرب في 1000. بطبيعه الحال ملي غنقسم على 1000 غتلقى لي غتعطيني 1.753 10 اس 3. كنعرف بحال هكا مثلا عندك ياك هي على 1000 مضروبة في 1000، يعني هي على 10 أس 3 مضروبة في 10 أس 3 بحال لأن قسمتي وضربتي بحال ما درتي والو. إذا عندي البوتنسيال سوليدي هو ناقص 1.753 10 أس 6 باسكال. هاد 10 أس 6 باسكال هي ميجا باسكال، وبما أنني في المعطيات عطيني رقم واحد والفاصلة، فأنا غنحترم داكشي اللي عطيني هوايا، وغادي نخلي البوتنسيال سوليدي كيساوي ناقص 1.7 ميجا باسكال. La question B, indiquer le sens des échanges d'eau entre le sol et la plante dans ces conditions particulières. يعني هاد les conditions أن l'eau de la mer يعني كيطلع recouvre le sol. عطيني هنا واحد remarque. On considère que la valeur de la potentielle hydrique racinaire calculée dans la première question ne change pas. إذا هو عندي أنا البوتنسيال راسينير هو ناقص 0.6 ميجا باسكال. عندي أنا دابا نشوف بوتنسيال دو سول، راه هو البوتنسيال سوليدي زائد بوتنسيال دو بريسيون. هذا بوتنسيال بريسيون كيساوي صفر لأن سيستيم اوفير، وغتبقى لي بوتنسيال سول عساوي هي ناقص 1.7 ميجا باسكال. غندير واحد المقارنة، غنلقى بأن البوتنسيال إيدريك راسينير هي كيساوي ناقص 0.6 ميجا باسكال، بطبيعة الحال أكبر قطعا من البوتنسيال إيدريك ديال لو سول اللي هو ناقص 1.7 ميجا باسكال، وبالتالي لو فا سو ديبلاسي من لي سيلول راسينير فير لو سول. دونك لو فا سو ديبلاسي دو لانتيريور دي سيلول راسينير فير لو سول. شكرا، توفيق للجميع.